תספר לי בערבית מה היה בתוך הנדוניה ומה הייתה הכלה או המשפחה של הכלה, מה היא מכינה לה לקראת הנישואים. تاع اليهود كانوا يحضروا يزارات، serviettes toilette comme on appelle ça، يزارات، قماش، كنت القماش تاع chemise de nuit، chemise de nuit، كل شيء من القماشات تاع كل من تم بوبلين، تم برلين وتم بيجالين، كل ما قماش دي جيد اكثر جيد اكثر جيد اكثر، كله قطن، ما كان ستاتي، ما كانش كل شيء قطن قطن. هذا من اليهود. في اليهود كانوا شوية ياخذوا قماش تاع بلطون bleu marine، كان بلطون تاع شتاء، وكانوا ياخذوا قماش باش يعمل jupe، زي j'ai oublié le nom، jupe، يعملوها jupe، يعملوا chemisier، chemisier جام. كانوا كما اشامي ما كانوش تم بالعربي، ما بالعربي الاشامي ما تماش chemisier، ما chemisier، عاد كانوا يقول حتى المجامين يقولوا اعطيني chemisier. كان عربي كيف يجي عربي يسري، حاب يسري المرتو ولا على عرب، يقول له اعطيني حاجة بورتيكال، بازي بورتيكال n'importe laquelle، مش غالي، بورتيكال. المسلمين كانوا يعصوا الزهاز 3 سنين، يعصوا عروسين، نشيل الكلمه. العرس. مش العرس، قبل العرس. تم يعملوا قبل الحنه، قبل العرس 3 سنين قبل. علاش؟ باش يحضروا البدله. والبدله اللي كانت عندنا احنا، انا كنت نبيع عربي برشا القماش هذا، القماش satin duchesse كوريم يسموه، ما تمش بالعربي، ما تمش ما satin duchesse. ايش الساتان هذا؟ كانوا يركموا عليه، يحطوا عليه الصوروت اللي يحبوهم كل واحد، بما لما الاصل نتاعهم كانوا من زمان بربير، جربه، بلاصة جربه وقابش وكل شيء، كانوا يحلوا خله ومنقاش، منقاش وخله وخلخال. عندنا احنا كان خلخال ذهب ولا فضة، خلخال، وكان كله بساتان. كان 3 سنين ستة وسبعة بنات يطرزوا كل يوم 3 سنين، غالي ياسر. أنا كنت نبيع العدس، العدس هو من فضة أمتيت، فضة حقانية 990، 990، الفضة هذه مذهبة، دخلوها في الذهب. وكيف بعد ما يعرسوا ثلاثة أربعة بنات يعرسوا كلهم، البو ولا طفلة من ولاد ياخذوا هذا. واليهود كانوا يشتروا من عندهم الحراقة، يشتروا القبائل البلايج هذم كل، كيف عاد بعد 30 عام يشتروا منهم، واليهود يحرقوهم ويوصوا يخرجوا الفضة منهم، القماش يتحرق يشتروا الفضة، والفضة يبيعها. كان برشا يهود كانوا عايشين من هذا.